خوتنا نسمحونا انا كثر عليهم ال live خاطر ظلمونا بزاف. دروك غادي نهضروا على الطبيب. حنا ماشي كافيه ولا جينا من الهند ولا طحنا مع الريح ولا نوت كبير كيما حنا نعرفوا غاية غاية. الطبيب هذا اللي قال خويا انتحر، باش عرفتيه باللي انتحر؟ البوليسي راه يقول باللي انا حرقت ال cordon قصته في الطواليت. انت النتيجة اللي تاع انتحر، خويا انتحر، وين قبطها؟ باش est-ce que لقيت بصمات تاع ال cordon؟ ما كاش. كي تعرف باللي باش خويا جي في بالهواء، راك تقول باللي جي في روحك روحك ولا وال cordon. البوليسي هضرها قدام وكيل الجمهوريه، قال لك لا حتى قصتها في الطواليت. دروك فهمنا، est-ce que حنايا كاع كافيه كيما هاك؟ ما تخافش ربي؟ ما عندكش ولاد؟ يا ودي انا خفت من هادو العباد هادو، خفت كداروا لك الضغط ولا مانيش عارف شراوك ولا مانيش عارف. الرب الله تعالى سبحانه وتعالى، ما تخافش بلي يوم القيامة توقف مع بلال الله يرحمه؟ كاع المعطيات يا خوتي باللي قتلوه، من بينها يا خوتي غادي نعاودها لكم. يا الاولى انا قلت له، دخلت عنده قلت الاولى هو سلم نفسه، على باله باللي يروح الحبس. واحد يضرب بالخدمي، واحد يقبض عنده غير خدمي، على باله باللي يجيب 6 شهور تاع حبس. خويا ضارب واحد، على باله باللي غادي يروح الحبس. شرا ثلاثة شمو ودخلت عليه انا وقال لي ال officier باللي سلامات. زيد قلت خويا راك سلامات. زيد يا خوتي مبدلي له ال matelas ومبدلي له السيلونه، معمرين له مباسمين في بلاصة سنين. هو ميت، هو ميت على 4 وهم عمروا له على 6. ال officier يقول لهم جبت l'imprimé، جبتها بيدي وانا شايفه، هو الكاميرا تثبت باللي انا شايفه باللي خارج يجري يدي خاوي، لا l'imprimante لا والو. وهذا الطبيب ما تخافش الله يا يوم القيامه؟ نهار تبغي تشاهد نكفوا لك عند راسك يوم القيامه، انت الاول نجيبوك، خاطر انت اللي غلط، راك تغلط في العداله، انت اللي تغلط في الوكيل الجمهوريه، يا انت اللي تغلط في قضية التحقيق. يا ما تخافش الله ربي؟ ما تخافش منه؟ خفت من العباد وما تخافش من الله؟ يا احنا ما نقول لك لا روح معنا لا روح معهم، روح مع الله تعالى سبحانه وتعالى. يا خويا راهم كاتلينه كاتلينه كاتلينه. هذه هي، حسبنا الله ونعم الوكيل. وما نسكتوش على خويا وما نسكتوش على خويا. خويا وقص لابد تقتلونا، تزيدوا كملوا علينا، حنا قتلونا، رانا هنايا، رانا ارواحوا قتلونا وريحونا كاع ودوا الجزائر تاعكم هذه. احنا مخلصين l'acte، احنا l'acte على الجزائر، احنا الدم تاع جدودي سال عليها. احنا ماناش عايشين في سبيله ولا بمزيتك ولا بمزيت واحد، احنا رانا مخلصين، انت اللي ماكش مخلص. احنا عندنا 14 شهيد ميت على هذه الارض. احنا عايشين بال l'acte، احنا عايشين خير من احنا عندنا حق اللي عايشين عليك. انت اللي تضرب فيها بالمساك، انت اللي تضربها بالمساك وتاكل كيما تبغي وتشرب كيما تبغي. احنا مانيش نشكو، احنا الحمد لله، احنا جدودنا رجال وخرجوا الاحفاد رجال ونموتوا رجال. ربي حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم يا زغماتي يا زغماتي. احنا وانت احنا ماناش نطلبوا منك ندلقوا لك، احنا انت واجب عليك، انت واجب عليك، انت واجب عليك. انت واحد دار لك live على بقرة خونوها له وعلى شوية خرفان، نوض تجري تعيط لهم وسندتها ومنا كلش انسان كاتلينا. المعطيات كاع بينو باللي كاتلينا كل شيء. راه انت انا نشوف فيك زعما باللي فيك خوف الله، بصح يا خويا نوقفوك قدام الله سبحانه وتعالى، ديرها في راسك. قسما بالله نبداو بك انت وزير الداخليه، نبداو بكم اي مسؤول، surtout العدالة والوزارة الداخلية ووزير العدل، نوقفوك قدام الله سبحانه وتعالى، نوقفوك وديرها في راسك. ما عطيناش حقنا، احنا ماشي نقول لك روح معنا، احنا نقول لك عطينا حقنا، وما تعطيناش حقنا قسما بالله العظيم العظيم غير ربي نهار يوم القيامة يا زغماتي يا وزير الداخليه، غير وقفنا معك يوم القيامة وما نسمحولكش لك كنت سمح لنا في حقنا. والى اختي بايت هذا. السلام عليكم خوتي. حنا من البارح لليوم هذا التقرير اللي داره اللي اعلنه وكيل الجمهورية على صفة الطبيب اللي يهدر. الطبيب اللي باين نقول لك يا طبيب يا اللي راك تخدم في المستشفى تاع وهران، انت كي نتاعهم تاع التشريح، طبيب تاع التشريح نتاعهم بوك، غير فهمنا نتايا كيفاش خويا الاديداس مقلوعه مقراعه، وكيفاش انت راك كاتب باللي cordon جاي في روحه به وتاعه تاعه. يعني الشعب، الدولة الجزائرية complet والشعب تاعها يعرفوا باللي واحد كي يدخل السيلونه حاجة الاولى يقلعوا له الاديداس، التقاشير، الفيستا، حاجة اللي فيها ال cordon. كيفاش خويا من راحوا دارهم يشوفوه قال له الاديداس صافي، من راح دارهم جابوا له الاديداس. هذه الجريمة تاع خويا راهي باينه. وكيفاش انت تتحمل المسؤولية على رقبتك وتكتب ال rapport باللي cordon مجيف وتاعك؟ ال cordon ما كاش. احنا ما جيناش البارح من الهنداي، احنا رانا عايشين في الجزائر. احنا ما قالتش دارهم دخلت البارح ولا البارح من الهند جات تستقر في الجزائر. ما تحكولناش حكاية ما تدخلش في دماغنا. من البارح لليوم رانا باغيين نهبلوا. كيفاش تحكي لنا هذه الحكاية ما تدخلش للراس؟ الشعب. خويا قتلوه، ونزيد ناكد لك باللي خويا قتلوه. انا غادي نقول لك، انا خويا من مات الله يرحمه جابوا لنا الشرطة العلمية في ال 15، نحسب لها هذيك هي الشرطة اللي غادي ترفد البصمات. هذيك الشرطة محات البصمات، وانا بدات نفهمها باللي هي اللي محات البصمات، لا خاطرش ما بقاوش البصمات كاع في خويا، لا تاع خويا لا تاع الشرطه. كيفاش ديروا باللي خويا انتحر؟ وكيفاه رحنا للسبيطار جابوا لنا الشرطة العلمية واحد الاخرى، هذيك الشرطة كتبت اللي كان باللي ما كانش البصمات. هو الطبيب من ما لقاش البصمات راح كتب باللي خويا انتحر بال cordon تاعه. انت بالصفة تاعه شحال مش كاش عديت فيها؟ 400، 500، 600. انا خدم خويا ما يتباعش الاولى، وحتى لو ديت الشكاره تاعك وجيت معاهم وتغطيت معاهم، عند ربي خويا بلال يوقف لك هنا في الدرجومه يوقف لك. تفكر هذا الشيء الصغير اللي 30 عام دمه راه ساكت عليه وشاريه. علاه ما تخافش ربي؟ علاه ما تخافش ربي وتهضروا نيشان بلي ما كان حتى بصمات وبلي بصمات ممحيه تماما؟ علاه ما تخافش ربي وتكتب اللي بينه؟ من بعد غادي نحكي لكم حاجه. انا خويا مسكين الله يرحمه من مات حنايا كنا رايحين باش نشوفوه وما خلاوناش نشوفوه، عمروا لنا سبيطار غير بالبياري، غير بالبياري عمروا لنا سبيطار. ومن بعد خويا طلب هذا اللي حدايا بعد طلب باش في التغسيل يدخل باش يوقف، خاطر اهل الميت يليق يدخلوا مع الميت، لا بغات مراة ولا راجل، المراة تدخل معاها المراة من اهلها، الراجل يدخل مع الميت من اهله. كيفاش انا خويا هذا منعوه تماما باش يدخل في التغسيل؟ علاه منعوه؟ من دا خويا انتحر باش ما يشوفوش العلامات اللي عليه. ونعطيكم حاجه، ال couleur تاع خويا تاع وجهه باللي يا مجيد يا استغفر الله، يا دايرة كوبكورو يا راهم راخشينه. ال couleur تاع وجهه من وجهه تاع كبده، تاع شنو؟ كبده تاع الدجاج، كبده تاع الدجاج رايح للموف. انا خويا مش شافه la famille تاعنا يخدم في الدولة دخل وشافه، قال لك خوكم كيما شفتوه من وجهه حتى صبعه الصغير. انا خويا راهم يا مرهوش وزادوا من شافوه قتلوه راحوا جيفوه، يا اما راهم داروا له coupe-cou ومين قتلوه راحوا جيفوه باش يدرقوا الجريمة تاعهم. هما كانوا دايروا السيناريو باش يدرقوا الجريمة تاعهم. هذا الموت تاع خلوفي بلال باينة ماشي انتحار، هذه جريمة قتل، جريمة قتل. حرام عليكم راكم تدرقوا فيها، حرام عليكم. تفكروا باللي حنا ما راناش دايمين في دي الدنيا، حنا ما راناش دايمين، حنا رانا من الكبير للصغير رانا ضياف في دي الدنيا، ضياف وبس. حنا كاع رانا رايحين لله وكل واحد يدي حقه. بصح حنا بغينا من الدولة الجزائرية ومن وزير العدل باللي يعطينا حقه. علاه حرام عليكم؟ وزير العدل انت كاع ما شفت والو، انت ما شفت live، ما شفت ال journal، ما شفت اختي ترسل لك من فرنسا، ما شفت والو، كاع تخبط الدنيا كوتبي. بصح لو كان شعبي قتل شعبي وداركم ال live اواه تما تبينوا بلي الدولة راها تخدم. الو شفنا ال live، هضروا بينوا بلي الدولة راهي تخدم. خفوا باش نقبضوا هذا شعبي، كره شعبي كره الدولة فرات، هاي كره فراتها وكره بينا بين شفنا حقه. بصح مين جات في ال 15 ما قدوش يحضروا. يا خويا موته باينه، بغيتو ولا كرهتو، ال 15 كتلاته، والشرطة العلمية دست البصمات، والطبيب هذاك غير كذب عليه cordon، parce que خويا كان بلحقه. واش من cordon يا طبيب؟ واش من cordon؟ واش من cordon؟ طب البوليسي هذا. السلام عليكم خوتي، بغا نقول لكم واحد الحاجه، سمعوني غاية الغاية. هادي حنا هذا ال crime غادي نديروه برا، كي يتلاقاو في دار واحد اخرى باللي هذا السيد كاتليناه مبدلين له ال chambre وقاضبين ال cordon دايرينه في la chasse، دايرينه في la chasse ومدرقين كاع ملامح الجريمة والمطرح مبدلينه. هادو الناس باينين باللي هما اللي قتلوا وهما الاخر. تطلع القضية القتل العمدي، بصح كي جات ومعمرين له PV تل 6 هو ميت. خوتي هذه باينة باللي قتلوه، وهذه طالما الجريمة اللي دسوها هما اللي قتل. خاص كون جات على واحد شعبي كون قالوا له انت قتلته، يزيروه تاع دراع، شكون عيط لك، شكون قال لك، شكون منا، شكون منا. هادو خوتي راهم باغي يحاوسوا يدرقوا الدعوة ويفهمونا باللي بلال قتل روحه. حنا خونا مؤمن ماشي كافر باش يقتل روحه، هذه حاجة الاولى، ويصلي. وحاجه الزوجة اللي بغى يقتل روحه ما يروحش ال 15، ما يقولناش حنا راني رايح ال 15 ونتلاقى بينا، يروح في بلاصة واحد اخرى يقتل روحه. حنا راه يقتل يسكن معايا quatrième étage، كون بغى يقتل روحه يطلع quatrième étage ويقيس روحه ويجي في روحه. وحنا ثاني عندنا باركون وعندنا grillage وعندنا les barreaux باش ينجم. بصح هذه خوتي هذه راهي. باينة هذه. كاع الناس اللي دخلت السيرونات يعرفوا باللي السيرونه كي تجي داخله يقلعوا لك الاديداس، يقلعوا لك cordon، ويقلعوا لك الفيستا ويفتشوك. عندهم 26 عام تاع خدمه. وعندهم 28 عام تاع خدمه، 28 عام تاع خدمه. في ال live اللي فات قلت لكم باللي هادو حضروا على العشريه السوداء. صافي يدير هادو ما يخلعوش، شافوا الناس ذبحوا، مشي يشوف واحد معلق. خوتي السلام عليكم، بارطاجونا باش ما نطول لكم الفيديو. والديكم انتم صاحبي. اصحابنا.